ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. النهارده ان شاء الله هعمل لكم وصفه حلوه قوي للبشره، وكل مكوناتها موجوده في قلب البيت، مش هتشتري اي حاجه من بره. حاجه كده جميله تخلي لون بشرتك وردي. حاجه كده يعني من الاخر كده لصفاء ونقاء البشره وتجميل البشره، لكل اي حاجه، تسبغات بقى، حبوب، الجروح، مطرح الحبوب اللي موجوده في البشره. هعمل لك ماسك رهيب رهيب للبشره باذن الله، هينفعك. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نبدأ بسم الله. يلا يا حبايبي كده مع بعض. اول حاجة معايا البنجر او الشمندر. جبت بنجراية غسلتها كويس، حطيتها في مية وسلقتها. بعد كده اما بتسلقيها بتلاقي القشرة، اسلقيها بقشرها عشان انا محتاجة الفوائد اللي في القشرة دي. بعد كده ما بتسلقيها بتبص تلاقي القشرة لوحدها، تيجي تقشريها تلاقيها طلعت معاكي لوحدها. ضربتها في الخلاط او في الكبه بالهاند بلندر، اي حاجه موجوده عندك. ضربتها ونعمتها بالشكل ده. طبعا احنا فوائد البنجر ده او الشمندر فظيعه طبعا للبشره. الشمندر ده بيساعد في علاج حب الشباب، وبيمنع جفاف البشره بالنسبه للناس اللي بتبقى بشرتها جافه وكده. ولو في حبايه او كده هو بيساعد برضو في التئام الجروح، وبرضو بيدي لون طبعا وردي للبشره وللشفايف. طبعا بيدي لون جميل قوي قوي طبيعي للبشره. وبرضو بيساعد في تأخير علامات الشيخوخة بالنسبة للخطوط أو التجاعيد اللي بتبقى موجودة حوالين العين. بيقلل من ظهور التجاعيد دي. وبرضو بيدي نضارة فظيعة للبشرة، بيدي نضارة جامدة يا جماعة، ويخلي لون بشرتك حلو قوي. غذا فظيع، لأن البنجر والشمندر فيه نسبة حديد وفيتامين ايه، شوية فيه فيتامينات جميلة قوي للبشرة. هاخد معلقة كبيرة من الشمندر أو من البنجر. الحاجة التانية اللي هضيفها الزبادي. ترطيب بقى الزبادي مع البنجر، ترطيب فظيع ونضارة للبشرة، وغذاء فظيع للبشرة، غذاء طبيعي جدا للبشرة. طبعا الحاجة بقى القيمة الغذائية العالية قوي اللي هتساعد معاهم على نضارة وجمال البشرة، طبعا معلقة عسل. شوف الجمال بقى، في جمال احسن من كده؟ شوف الجمال يا جماعة. عسل وزبادي وبنجر، في جمال احسن من كده؟ طبعا حاجة رهيبة قوي بقى، مفيش جمال احسن من كده. حاجة بقى تانية بالنسبة للناس اللي عندها مسامات واسعة وبتعاني من المسامات الواسعة اللي موجودة ببشرتها. وطبعا المسامات الواسعة دي بتساعد في وجود الروس السوداء، ويبقى مكانها غامق. حاجة بقى جميلة قوي معايا معلقة دقيق. الدقيق ده الدقيق الابيض بتاعنا، بتاع اللي احنا بنستخدمه في المعجنات. هقوم بقى بعد كده بتقليب الوصفة بتاعتي اللي انا عاملاها دي، المكونات ادمجها كلها مع بعضها. هقلبه كويس بقى مع بعضه، ادمج مكوناتي كلها مع بعضها. والله يا بنات رهيب رهيب للبشرة. هتدعيلي على الوصفة دي، الوصفة دي جميلة. اتفرجي على جمال وشك وعلى الغذاء للبشرة والنضارة وشد البشرة والحبوب، المسامات الواسعة، البثور اللي موجودة بتبقى موجودة في البشرة، الروس السوداء، نضارة للبشرة. يبقى يا جماعة زي ما اتفقنا بيدي نضارة للبشرة والتسبغات البشرة بالنسبة للناس اللي موجودة عندها بقع في البشرة ومحتارة تعمل فيها ايه، واللي هي تسبغات البشرة، الخطوط، علامات الشيخوخة، الخطوط اللي بتبقى حوالين العين، الحاجات دي كلها. الماسك ده مفيد جدا ليه. زي ما قلنا البنجر ده فوائده جميلة قوي، والزبادي مع العسل كلها فيتامينات جامدة لبشرتك. بعد كده هقوم هعبي الماسك بتاعي في برطمان. اي برطمان موجود عندك اغسليه بميه سخنه عشان تبقي عقمتيه يبقى نضيف.
عبيت الماسك بتاعي اهوت، هحتفظ بيه في التلاجة. طبعا كمية البنجر اللي موجودة عندك اللي انت عملتيها بتحتفظي بيها في الفريزر، ممكن تستخدميها في العصاير، تستخدميها في الاكل غير كده، والماسكات وكده. احتفظي بيها، شيليها في الفريزر، كل ما تخلص عندك الكمية هتعملي كمية زي ما انت عايزة. اعملي كمية على قد ما هتستخدمي. عبيته في البرطمان بتاعه اهوت، حطه في التلاجة. وهستعمل الماسك يوميا، ما فيهوش اي ضرر. استعمليه يوميا لغذاء بشرتك طبعا، والحاجات اللي احنا قلنا عليها. ولو اول مرة بتشوف الفيديو بتاعي وعجبك الفيديو، يا ريت اشتراك ولايك ومشاركة لاصدقائك عشان الكل يستفيد. ويا رب يكون الوصفة ان شاء الله النهاردة عجبتكم. سلام عليكم.